والله يا خاوتي ما عندي وين نروح، قعدوا لي شهرين نولد ما عنديش même pas وين ننفس. السلام عليكم خاوتي، انا اسماء من العاصمة، تعاونوني لوجه ربي، راني في حاله يرثى لها، ما لقيتش عليها وين، ما عنديش même pas بلاصة تلمني وين ننفس، ما عنديش نخمم. راني طحت enceinte، دوك هو في الحبس، ربي يطلق سراحه وسراح كل مؤمن. ما عنديش وين نروح، دوكا كي راني بالجوف راني نخمم باش نفس، والله ما عندي. تلف لي من داك يعاونوني الناس، من داك نروح l'hôtel يكروا لي حباب ربي. هذا بابات بنتي قالوا لي عندك طفله باباها وفي الحبس. هذا اللي enceinte معاه راهو في الحبس، وهي دوكا راهي وحدها. حنا ما انا نعاونوها باللي نقدروا، هي ni بابات ni يمات، راهي حاصله، راهي في ال square، راهي هنايا في ال square، تبات في السقيفه، البرد عليها، الشتا عليها، كلش عليها. يا خوتي اللي يقدر يعاونها، اللي يقدر يا لو كان برك باش تنفس، راهي تحوس برك باش تولد بلاصة تنفس فيها. راهي عندها ولد ثاني، تراهم طايش عند الناس، راهي مطايشين عند الناس، وليدها راهم مطايش عند الناس تانيت، وراهي كيما يقول لك راهي اختنا عند ربي، ماشي تاع اللي نخلوها، ماشي تاع اللي رانا نعاونوا حنا باللي نقدروا، وعلى بالنا بلي كاين المؤمنين وكاين المحسنين، وحنا بلاد المؤمنين والمحسنين. يا خوتي اجركم عند الله، هذا واش نقول لك. يا خوتي ربي يستركم، عاونوني وجه ربي، انا يتيمة عندي غير ربي سبحانه وحباب ربي.